ومرحبا بكم في قناتي زينب الدريمي وصفات ويوميات. نشارك معكم افكار تزيين cake design بالشكل ديال الطرز المغربي. كما تشوفوا راه مجموعة من الاشكال والافكار لل shower cake اي السابع. ان شاء الله نتمنى انه يعجبكم ويخليكم تشاركوا بالقناة ديالي وتفعلوا الجرس. راه حاطه لكم مجموعة من الافكار ديال cake design تاخذوا منهم افكار، كيك المغرب، كيك ديال الامازيغ، كلشي عندي في القناة. وحتى اللي باقي ما حطيتوش راه هو غادي نحطو ان شاء الله في المرات القادمة. وغادي نخلي لكم واحد ال dossier فقط في القناة هو من قوائم التشغيل ان شاء الله، فقط بال cake design المغربي فقط، باش تقدروا تدخلوا ليه وتشاهدوا الفيديوهات على خاطركم. فيها البوليس، فيها بزاف ديال المهن اللي كلها مغربية. ونتمنى عجبتكم بهذا الفيديو، ما تبخلوش عليا بالاشتراك وتفعيل الجرس وخليوا لي شي j'aime واي تعليق محفز، فهو راه كيساعدني على انني نزيد قدام ونعاود نحط لكم فيديوهات زوينة وتعجبكم. وتهلاو ليا في روسكم. للتذكير هاد الفيديو ديالي، ولكن الكيك راه ماشي ديالي، يعني غير شاركته معكم في الفيديو باش تاخذوا منه افكار. bye bye.